والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله ذكرنا شيخ شحات ما شاء الله بارك الله فيك. ما شاء الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها زدنا يا أستاذ زدنا. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ما شاء الله سبحان الله. الله أكبر. والشمس